عسلامة عسلامة. اليوم باش نعملو بناضج. نبداو بالعجينة. شنو يلزمنا للعجينة؟ يلزمنا سميد أرطب كما تشوفوا في صحفة صغيرة. الصحفة هذيا الصغيرة تهز أبخي 100 غرام 100 غرام. وعندنا سميد متوسط كيف 100 غرام صحفة صغيرة. انتم كيلو بالصحافي ولا بالكيسان. وعندنا كيف صحفة فرينة ما يقارب زادة كيف 100 غرام. دونك سميد أرطب، سميد متوسط، وفرينة. وعندنا شطر مغرفة ملح وشطر مغرفة متاع خميرة حلويات. وعندنا أقل من كاس دورالكس زبدة ذايبة. أنا عاونتها مش كلها زبدة ذايبة، الحق عملت 50 غرام زبدة والباقي عملته بزيت نباتي. دونك وعندنا شوية ماء دافي أقل من شطر كاس للعجن باش نلمو بيه العجينة. نبداو توا. نبداو نحطو السميد. هذا سميد متوسط. نحطو سميد جويد. نحطو الفرينة. هو راهو البناضج قبل اللي يعملوها بالسميد هكا هاو ما يعملوش الفرينة، يعملوا سميد متوسط وسميد لاطب. دونك خلطوهم بالقدا كما تشوفوا. حطوا توا شطر مغرفة الملح، شطر مغرفة الخميرة. توا باش نبسسوها بالزبدة هذيك، عبارة على ترميل كيما العجين متاع. نحطو بشوية كيما العجين متاع البات سابلي، نرملو هكا بشوية بشوية. كملوا كاسنا الكل. كما تشوفوا هكا ترميلة. بصوابعنا هكا نرملو بالقدا بالقدا حتى تدخل الزبدة بالقدا تتخلط مع السميد والفرينة. بعد ما خلطناها هكاكا نبداو نزيدو بشوية بشوية الماء الدافي. نحطوهش الكل من الاول. نزيدو حتى لين تتلم بالقدا. هذا الكاس هذايا متاع 200 مليلتر هو يعمل زوز دورالكس. احنا شطرو معناها ببخي دورالكس ونشوفو احنا العجينة متاعنا تشرب ولا ما تشربش. تلمت العجينة هنكملوها الكل معناها حكارنا صحيح. كاس اشتر الكاس هذاك ولا كاس دورالكس ما دافي. كملوه. لموها بالقدا بالقدا العجينة. سمى لمان هذايا مش عجنان. لموها بالقدا حتى لين تتشرب الماء نتاعها تولي متجانسة الكل. عجينتنا تلمت. توا نخليوها ترتاح. نغطيوها نخليوها ترتاح 30 دقيقة نص ساعة هكاكا. كيما تشوفوا فيها تلمت. خليوها نص ساعة ونمشيو نعملو الفاخس الحشو. غطيوها. هذه هي عجينتنا كما قلت لكم. نغطيوها نخليوها ترتاح 30 دقيقة. قلنا مادام العجينة ترتاح نحضروا الفاخس نتاعنا. شنو نستحقوا للفاخس؟
البناضج راهي تجي الباز نتاعها لحم مفروم. عندي 200 غرام لحم مفروم، عندي شطر بصلة بيضة قصيتها جويدة، عندي شوية معدنوس، عندي شوية جبن غابي يمكن 50 غرام، فضل لي انا شوية جودة رابيتو، وعندنا هذه الليزون باش تعمل لنا شطر كعبة، شطر كريم فريش، شطر الحكة هذه باش نستعملوها، شوية زيت باش نعملو فيه اللحم، ونستحقوا زاده شوية ماء، والفحات عندنا شطر مغرفة ملح، شطر مغرفة فلفل أكحل، وشطر مغرفة زعفران. الفاح متاع اللحم متاع البناضج يجي بالزعفران، ما يجيش بالكركم. دونك هي راهي البناضج هذه تتسمى بناضج غوفيزيتي، خاطر البناضج الأصلية تجي كان باللحم المفروم هكا، هو ما نعملوا معاه حتى شيء، حتى ليزون حتى شيء. اللحم المفروم يتفوح برشا الحق جودة.
تروح عجينة البناطش هي أصلها تجي كان سميد، كلها سميد كيما هكا شفتوها. كملوا الباقي الكل، حطها لحظة. لو كملت اخر كعبة باش نحطها في البلاطو هذا اللي باش يمشي للفور كيما هكا. دونك هذا توا عندي عظمة بشوية حليب وعندي شوية سينوج. هذوما صغيرات الكل ردوا بالنا عليهم. هكا أسهل، سكروهم هكا. حطيت لهم أنا برشا فاخس، تعملولهم هكا وتنزلوا عليهم بالقدا هكا. سكروا بالقدا. هذوما هما الكعبات اللي الصغار بالكل. باش نقليهم نعملوهم بالفوقشات، نحطوهم في الصحن. بعد باش نقليهم. هذوما الكعبات الاخرين كملناها الفاخس. سكروهم من هكا.
ننزل عليهم بالقدا الحروف من هنا، بعد نكملوا بالفرشاة. نحطوهم توا في الصحن هذايا ونمشيو نقليوهم هذوما مادام الاخرين ونعص عليهم هما يحمروا من اللوطة، وانا نقلبهم خاطر انا ما عملتش نعمل بزيت زيت اكثر من هكا هما. دونك نقلبهم من الاول نحطوا الزيت حامي شويه، من بعد نقصوا فيه حماروا توا هذوما طابوا.